بخير. من بعد ما شفنا لا فورميل دو Leibniz avec démonstration, maintenant on va voir un exemple ou bien juge تاع لي زيكزومبل اللي غادي ندير. نعطيكم مثال. par exemple x à la puissance 3 fois exponentielle x بغيت ندير لا ديريفي à l'ordre n. اوكي هادي ان باش غادي ندير لا ديريفي الوردر تاع هادي غادي نحط يعني غادي نطبق لا فورمي دو ليبنيز غادي نحط لا فونكسيون اف دو اكس اللي هي اكس على بويسونس 3 ونحط جي دي اكس اللي هي اكسبونونسيال اكس. اوكي بغيت ندير ليه لا ديريفي الوردر ان. اوكي غادي نجي لهنا ندير ال على بويسونس 0 يعني ماشي لا بويسونس ديريفي يعني في دوطر 0 ديال اكس ايكال غتبقى كيما هي اف دو اكس ايكال اكس على بويسونس 3. بروميير ديريفي غتعطيني هي 3 اكس كاري. ديريفي سكوند دو اكس غتعطيني 6 fois x. Dérivé 3 de x égale 6. Dérivé إلا بغيت ندير 4 في x فاش غادي نطيح في الزيرو، يعني واخا إلا بغيت نزيد حتى اللوردر n اللوردر n ديال x غتبقى في الزيرو. ساليت مع لا فونكسيون f دو x غنشوفو g دو x. جي في الزيرو ديال اكس غتبقى كيما هي جي دو اكس ايكال اكسبونونسيال اكس. جي بريم دو اكس ايكال اكسبونونسيال اكس. اكسبونونسيال اكس غتبقى كيما هي حتى لوردر ان. جي بريم دو اكس ماشي جي بريم هي جي ان دو اكس ايكال اكسبونونسيال اكس غتبقى كيما هي ما غتبدل فيها حتى حاجه. اوكي من بعد ما حطيت فونكسيون حطيت الفونكسيون جي و اف درتهم لا ديريفي. هذه درتها لا ديريفي هذه كتحبس غير في الاوردر 3 يعني ملي غادي ندير فورمي دو ليبنيز غادي نحبس غير في الاوردر 3 حيت داكشي لاخر غتعطيني زيرو. اوكي دابخي لا فورمي دو ليبنيز اللي هي لا فورمي دو ليبنيز حيتاش دابا بغيت البرودوي يعني بغيت لا ديريفي ديال هادي يعني هادي اكس 3 على بويسونس 3 فوا اكسبونونسيال اكس الديريفي ديالها على لوردر ان هادي هي اف فوا جي على لوردر ان حيتاش غير حطيت اف اكس على بويسونس 3 وحطيت هاد جي هي اكسبونونسيال اكس. هادي بلا فورميل دو ليبنيز غتعطينا هي لا سوم ديال كا ايكال 0 جيسكا 1 سي la combinaison ديال n parmi k fois la fonction f k fois g n moins k. هادي شنو غادي تعطينا ايكال غادي نجيو هنا شوفوا راه غادي نحبسو في الاوردر حتى الاوردر 3 حيتاش في الاوردر 4 غادي نطيحو في الزيرو. داكشي اللي غادي ندير هنا نحسب سي ان في الزيرو اف واحد جي ان موان زان ان موان زيرو كتبقى ان بلس سي ان اف كغادي نعوض دابا في ان جي ان موان زان بلس سي هادي تولي عندي جوج ان اف جوج جي ان موان 2 بلس سي ان في 3 اف 3 فوا جي ان موان 3. دابا غادي نعوض كل حاجه بالقيمه ديالها. شوفوا دابا غادي نعوض
سي ان بارمي زيرو هي ان، هي دي معروفة. سي ان بارمي زيرو هي ان. غادي نديمونطريو عليها ماشي مشكل. نحيدو هاد البارتي. شوفوا عندي كومبينيزون ان في زيرو، هذه هي ان فاكتوريال سيغ زيرو فاكتوريال فوا ان موان زيرو فاكتوريال. هذه تبقى لي هنا ان فاكتوريال سيغ ان فاكتوريال، هذه هي ان. هذه هي ان بريم اف بريم. اف بريم اطلب ماشي اف بريم هنا، زيرو هنا. اف في الزيرو هي اكس على بويسونس 3. ها هي لا ديريفي ديال جي في دو ان هي اكسبونسيال اكس، كتبقى كيما هي ما غاديش تشونجا. اوكي بليس لا كومبينيزون ان بارمي ان شنو هي؟ كومبينيزون ديال ان بارمي ان هي ان فاكتوريال سور ان فاكتوريال فوا ان موان زان فاكتوريال. مباشرة تولي عندنا هي ان فوا ان موان زان فاكتوريال سور ان موان زان فاكتوريال. تمشي ان موان زان فاكتوريال مع ان موان زان فاكتوريال وتبقى لي هنا ان. اوكي تبقى لي ان هنا فوا شنو هي هذه؟ بريم اف بريم هي 3 اكس كاري. جي ان موان زان، جي ان موان زان تبقى هي اكس اكسبونسيال اكس ما غاديش تبدل، بليس كومبينيزون ان 2 ان بارمي 2. وصلنا في كومبينيزون ان بارمي 2. كومبينيزون ان بارمي 2 شنو هي كومبينيزون ان بارمي 2؟ هي ان فاكتوريال سور جوج فاكتوريال ان موان 2 فاكتوريال. شنو هي هذه؟ ان فوا ان موان زان فوا ان موان 2 فاكتوريال سور جوج فاكتوريال هي جوج ان موان 2 فاكتوريال. تمشي ان فاكتوريال مع هذه تبقى لي هنا ان فوا ان موان زان سور 2. اوكي يعني هذه غتبقى ان فوا ان موان زان سور 2. اف سكوند، اف سكوند هي 6 فوا اكس. ها هي جي ان موان 2، جي ان موان 2 غتبقى هي اكسبونونسيال اكس. اوكي بليس سي ان بارمي 3. سي ان بارمي 3، سي ان بارمي 3 شنو هي سي ان بارمي 3؟ سي ان بارمي 3 هي ان فاكتوريال سور 3 فوا ان موان 3 فاكتوريال. هذه مباشرة غادي تعطينا هي ان فوا ان موان زان فوا ان موان 2 سور 3. 3 فاكتوريال هي 6. اوكي ان موان فاكتوريال ان موان 3 فاكتوريال مع هاد غتكون عندي ان موان 3 فاكتوريال غتختزل هذه مع هذه مباشرة تكون مشات. ندير لي كوبي كولي هي ان فوا ان موان زان فوا n moins 2 sur 6 فوا شنو؟ عندي f 3 اللي هي 6 فوا هذه هي اكسبونونسيال اكس. في التالي غادي نلقى غادي نعمل باكسبونونسيال هنا، عندي اكسبونونسيال هنا، عندي اكسبونونسيال هنا، هذه تمشي مع هذه بعدا. اوكي نعمل تبقى لي اكس على بويسونس 3 بليس هنا تبقى لي 3 ان اكس كاري، 3 ان اكس كاري. هنا 6 سور 2 تعطيني 3 يعني هنا تبقى لي 3 ان موان زان فوا اكس
بلس هادي غتزيد تبقى ليا غير هادي اللي هي ان موان زا فوا ان موان دو صافي. غادي نزيد فوا اكسبونونسيال اكس، يعني هادي عملت بهادي فوا اكسبونونسيال اكس. داكشي اللي غادي تعطينا ديك لا ديريفي اللي درنا في الاول اللي هي هادي. نشوفو اكزومبل 2. هاد اكزومبل 2 x à la puissance 3 fois cosinus x بغيت ندير لا ديريفي à l'ordre 10. اوكي، نفس الشيء غادي نحط لا فونكسيون f de x égale x à la puissance 3 ونحط g de x égale cosinus de x. اوكي، بعد هادي ندير لها ديريفي في الزيرو تولي عندي هي x à la puissance 3. الديريفي الاولى ديال x غتولي عندي هي 3 فوا x à la puissance 2. الديريفي سكوند de x égale 6 fois x. troisième dérivé هي égale 6 بلا ما نزيد. راه اون فوا نزيد ندير à l'ordre 4 غادي نطيح 0 0 0 بلا ما نزيد. بالنسبه لهادي في ديريفي à 0 x égale هي تبقى كما هي كوسينيس x بريم égale موان سينيس x سكوند ديال x. هادي ما غاديش تبدل، غادي نبقى غير كننزل. المهم بصفه عامه يعني غير نختصر لكم، يعني جي الوردر ان في اكس. هاد كوسينيس ديجا هضرنا عليه في واحد الفيديو، هي نيت كوسينيس ديال اكس بلس ان فوا بي سيغ دو. هادي في حالة إلا راني باغي في الوردر ان، غير هاد ان غادي نبدل بواحد جوج ثلاثة نلعب عليه حيت بغيت الوردر 10. اوكي، d'après la formule de Leibniz يعني x à la puissance 3 fois écosinus x بغيت ديريفي à l'ordre 10. هذه هي la fonction f fois g à l'ordre 10. d'après la formule de Leibniz غتولي عندي هي la somme k varie من 0 حتى ل 10 si 10 من k fois g ولا f fois g. هنا نديرو 10 موان k. غادي نعوض سي، غادي نعوض 0 في 10 تولي عندي هي f 0 بلس جي 10 موان 0 تبقى هي هنا 10 بلس سي 10 parmi 1 fois f g 9 plus 10 parmi 2 f 2 g parmi g dérivé ديالها 8 بلس نزيدو بلس غادي نديروها نكمل ليه هنا حيت غادي نوقف حتى في الاوردر 3 سي 3 فوا اف 3 جي 10 موان 3 هي 7. اوكي، هادي كاينه اللي غادي نزيدها هنا ولكن ما عنديش ليسباس باش غادي نكتبها تماك. اوكي، يعني هادي ايكال غادي نعوض دابا 0 باغمي 10 هي 1 اف 0 هي اكس على بويسونس 3 فوا جي نعوض هادي ب 10 صافي. غادي نشد هادي نعوضها ب 10 هي كوسينيس اكس زائد 10 سور 2. المهم تعطيني كوسينيس اكس، المهم تعطيني شي حاجه بسينيس وقيله، المهم غير نعوض كوسينيس 10 سور 2 تعطيني 5 يعني كوسينيس اكس بلس 5 بي بلس هادي 10
كومبينيزون 10 بارمي ان شحال غادي تعطينا؟ المهم غير نحسبوه هاديك وكذا تعطينا 10 هي 10 بارمي ان فوا هادي بريم هي 3 اكس 2 3 اكس كاري. غادي نعوض جي بناف هنا في هاد البلاصه غادي نعوض بناف تولي عندي هي كوسينيس ديال اكس بلس 9 بي سور 2. دابا غير نعوضو صافي ماشي شي حاجه. هنا عاوتاني نفس الشيء 10 parmi 2 fois f carré f seconde dérivée seconde هي 6 fois x 6 fois x j 8 غادي نعوض هنا ب 8 لأن غتعطيني هي كوسينيس x بلس 4 بي بلس آخر حاجة هي هادي اللي عاوتاني نحسبوها بارمي 3 اف 3 هي 6 هادي غادي نعوض هاد البلاصة ب7 تولي عندي هي كوسينيس ديال اكس بلس 7 فوا اكس ماشي اكس بي سور 2 بي سور 2. غير حسبو غير حنا في غير الحساب والصافي. حسبوا هاد كومبينيزون ما فيه ما يحسب وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.